السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر أسام على هذه الفرصة. إنهم يعني فتحوا لنا هذا المجال البحثي، لأن نتطرق لجزء مهم جدا من خارطة الشرق الأوسط يمكن الكثير من العرب يغفلوا عنه، اللي هو النوبة. والنوبة طبعا موقعها كما هو معروف لدى الجميع يعني في جنوب مصر وشمال السودان. تعرف الظروف التي مرت بها السودان خلال الفترة الأخيرة وهجرة السودانيين إلى مصر، والآن الحمد لله بدأ التحرك العكسي تجاه الجنوب مرة أخرى بعد إلى حد ما استقرار الأوضاع وسيطرة الجيش على الأمور في السودان. ما هي أهمية هذا الموقع الجغرافي؟ وما هي أهمية الانتباه إلى دوره فيما هو متوقع من حرب إقليمية شاملة؟ وكيف يتم الضغط على مصر من خلال سد أثيوبيا، سد النهضة، حتى لا يكون لها هم سوى الحفاظ على أمنها المائي؟ يعني تخيل بدل ما يحصل انشغال للدولة المصرية بحدودها الشرقية تظل منهكة في مفاوضات غير مثمرة مع أثيوبيا، لأن أثيوبيا طبعا مدعومة دعما قويا من إسرائيل، وده بيجعلها إن هي تقوم بالضغط للسيطرة على موارد المياه، حتى تكون مصر في النهاية مجبرة إن هي تعطي المياه العذبة إلى إسرائيل حتى يتم استمرار تدفق حصتها من نهر النيل. فاللي عايز أشير إليه هنا إن ظروف الدولة المصرية في الوقت الحالي هو نفس ما حدث للنوبيين حينما تم بناء السد العالي. يعني المفارقة ما بين حينما تم بناء السد العالي وتهجير النوبيين، وقاموا يعني بعد بناء السد العالي ليس فقط بتهجيرهم إلى مناطق صحراوية، ولكن تم تهجيرهم بأسلوب يعني يفتقد إلى الإنسانية. يعني تم حشرهم في معديات أو بواخر صغيرة، وتم نقل المواشي أو الأغراض بتاعتهم في سيارات نقل. حتى إن يعني كثير من النوبيين قالوا إن ما يملكونه في هذا الوقت من متطلبات أساسية للمعيشة كلها فسدت، بما فيها حتى حيواناتهم التي كانوا يعتمدون عليها. تعرف يعني لما يكون واحد يعتمد على الفلاحة أو الزراعة ويكون عنده نهر النيل ويكون عنده بيته مقابل لهذا النهر وأرضه الزراعية، يفقد كل هذا ويذهب إلى أرض صحراوية. فهذا خلق نوع من يعني الحزن داخل أهل النوبة على أراضيهم الأصلية التي هجروا منها. فاستعرضت في هذه الورقة كيف بعد ذلك النوبيين اندمجوا في المجتمع المصري الذين هجروا إلى الشمال، والإخوة اللي ذهبوا إلى السودان شمال السودان كيف اندمجوا في هذه الأماكن أيضا وابتعدوا عن أراضيهم الأصلية ورضوا بالمناطق الصحراوية، ومنهم من هاجر إلى العاصمة سواء في الشمال أو في الجنوب. والمصريين يعني النوبيين اعتزوا بمصريتهم، والسودانيين النوبيين اعتزوا بسودانيتهم، ولم يكن لدى يعني النوبيين أدنى مشكلة أن هم لأي مكان ستذهب إلى مصر إلى السودان. المهم أن خلاص سيكون هناك سد لضمان الأمن المائي لمصر، وبالتالي هذا السد عواقبه كانت على أهل النوبة. فضحى النوبيون من أجل يعني أن يكون هناك رخاء وأمن مائي لمصر. المعادلة الآن
اختلفت. النوبيين أولا ليس لديهم أي نوازع للاستقلال أو الانفصال عن مصر أو عن السودان حتى بعد المشاكل اللي حدثت في السودان، لكن نفاجأ أن في خريطة الشرق الأوسط الجديدة اللي عرضتها من أيام كونداليزا رايس، لما عرضت حتى إلى الآن لما نتنياهو بيطلع ويتكلم عن شرق أوسط جديد، المشكلة إن هم يضعوا للنوبة دولة خاصة بهم ما بين مصر والسودان. شوف المفارقة. هذا هو النقطة الأساسية للبحث أو البرين ستورم بتاع البحث. كيف أنا كنوبي وكناشط نوبي وعندنا كذا منظمة نوبية سواء في أوروبا، في أمريكا، في إنجلترا، هنا في لندن، لا نفكر في هذا الأمر نهائي. يعني إحنا لا نفكر في أن يكون لنا دولة كما هو متموضع في الشرق الأوسط الجديد، لكن يتم فرضها في هذا الوقت. السؤال اللي تسأله النوبيين يعني لماذا لما حدث سايس بيكو القديم منذ 100 عام واتفقوا على تقسيم الدول العربية لم يكن في هذا الوقت خروج للدولة النوبية؟ الإجابة وجدناها عند إخواننا النوبيين السودانيين، قالوا لنا لا، لأنهم كانوا بيعتبروا الدولة المهدية اللي هي كانت في القرن ال18 في شمال السودان التي كانت تحارب الإنجليز على أنهم احتلال إنجليزي، فكانوا يعتبرونهم يعني مكان أو النوبيين غير مرغوب فيهم لأنهم أبدوا عداوة للإنجليز وكانوا بيحاربون في هذا الوقت. لكن الآن اختلف الموازين. أنت حتى لما تنظر مثلا كان نفس الشيء الإخوان المسلمين كانوا بيقوموا بعمليات ضد الاحتلال الإنجليزي وكبات الاحتلال الإنجليزي في الأربعينات والخمسينات أو لحد ما حدثت الثورة. ولكن تبدل الوضع لما الإخوان المسلمين وصلوا إلى الحكم في مصر، وبعد ذلك فقدوا الحكم وهربوا منهم من هرب إلى هنا إلى إنجلترا. تجد أن الحكومة هنا البريطانية بتمنحهم تسهيلات وبتعطيهم حق اللجوء. هذه مفارقة. يعني قد يكون هذه المفارقة قد يكون أعداء الأمس حلفاء اليوم. وتجد يعني هذا مش بس عندنا في الشرق الأوسط، في التغير الحالي للمنظومة اللي هي أو بيسموها المنظومة الاستراتيجية أو العمق الاستراتيجي، الوضع كله اختلف. يعني الوضع كله في الشرق الأوسط الآن يتجه إلى حرب شاملة، ويتجه قد يكون إلى سايس بيكو جديد يفرض على الدول العربية. وما نراه يعني من خلال رؤيتنا الحالية أن الدول العربية ضعيفة جدا ويمكنها تقبل أي شيء، حتى في عز ما بيحدث لفلسطين الآن والمفروض أن هم يكون لهم مواقف قوية، بنجد أن هم في حالة من الضعف الشديد. وهذا ما نخشاه، أن يؤدي هذا الأمر فعلا إلى ما نخشاه إحنا كنوبيين اللي أنا طرحته في خلال هذه الورقة البحثية. موضوع حروب المياه ركزوا هم عليهم جدا يعني خلال الفترة الماضية، وقال لك هيحدث حروب مياه وهيحدث حروب، في حين هم الذين اختلقوا هذا الشيء. هناك وفرة مائية عرضناها في عدة أبحاث قبل كده من خلال خزان يسمى بالخزان النوبي الرملي الجوفي. يعني هذا هو ما يرتكز عليه البحث، ان ما فيش شبح الحروب المائية اللي هم بيقوموا بالتسويق اليها لأهداف عندهم هم، ان هم بعد كده يكون في تقسيم لخريطة الشرق الأوسط وسايس بيكو جديد. لا، احنا كنوبيين حتى عرضنا هذا الأمر وأرسلناه للسفارة وتكلمت عنه في قناة الجزيرة وفي قناة العربي. يعني كان لي مداخلات في خصوص هذا الشيء، وقلنا أن أهلنا من النوبة بيعرضوا بسخاء وبكرمهم المعهود وبأن هم دايما ما بيحبوش الصراعات. يعني هذه طبيعة في أهلنا النوبيين، إن هم لا يدخلوا في صراعات ودايما يتجنبوا الصراعات. هذا هو طبع أهلنا من النوبة. فهذه البقعة ما بين مصر والسودان التي كما قلت في بداية الفيديو التوضيحي للورقة البحثية، إن هذه البقعة يغفل عنها العرب
وللأسف في السايس بيكو الجديد هم عاملين لها دولة على ضد رغبتنا. احنا لا نرجو هذا الشيء ولا نسعى إليه. ولعل هذا البحث اللي بشكر أسام إن هي أتاحت لنا الفرصة إن احنا نوضحه، يوضح من هم أهل النوبة، وما هي جغرافية منطقة النوبة، وما هو الكنز المائي الموجود في الخزان النوبي الجوفي الذي هو تحت، مش بس بحيرة ناصر، تحت 4 دول، ويسمى بالنوبيان أكوافاير، الخزان النوبي الرملي، وهو تحت تشاد، الجزء الجنوبي من مصر والجزء الشمالي من السودان، وليبيا أيضا تشترك في جزء منه. وأول من استفاد منه هو القذافي. يعني القذافي على الرغم من كثير ما يقال عليه إلا أنه هو عمل النهر العظيم. يعني هو على الرغم مما يقال عليه ومما حدث، يعني ولكن يعني كل إنسان له حسنات وسيئات. يعني من حسنة هذا الرجل هو النهر الجوفي العظيم اللي هو بياخد منين؟ من منطقة شرق العوينات على الحدود مع مصر، عمل نفق وخد منه ومده، وتكلف تكاليف رهيبة وصلت إلى حوالي يمكن 500 مليون دولار في هذا الوقت. تكلفة رهيبة، ولكن هو كان في عوائد بترولية. إذا ما كانش العوائد البترولية هذه ستعود على المواطنين في الدول العربية يعني يعني ما هي الفائدة؟ ففعلا تخيل إنه كل البيوت الليبية يصلها مياه معدنية على مستوى عالي جدا من النقاء، وفوائدها المعدنية اللي هي موجودة، المركبات المعدنية الموجودة في هذا الماء النقي جدا، فائدتها للجسم عظيمة جدا. فتجد هذا الأمر، تجد في نفس الوقت في مصر مثلا على سبيل المثال في تلوث مائي. يعني الماء الآن معرض للانقطاع، ومش بس كده كمان، هي أصلا المياه على ما بتوصل مصر وتعدي بحيرة ناصر بيكون فيها كمية تلوث رهيبة. فكانت الفكرة إن يتم استخراج المياه الجوفية ووضعها في نفس مصب النيل، وبالتالي بعد ذلك يتم تنقية المجرى النهري لنهر النيل، وبالتالي سيكون هناك عائد تأمين مصادر المياه لمصر خلال 50 سنة مقبلة. يعني معاك 50 سنة مقبلة، حتى لو أثيوبيا خلصت المد الثالث والرابع والخامس، وهذا ما حدث الآن. وبعدين أول أمس تجد تصريح من أبي أحمد رئيس أثيوبيا أنه حان الوقت لتطبيق اتفاقية عنتيبي. اتفاقية عنتيبي اللي وقعها مع عمر البشير الرئيس السابق للسودان والرئيس المصري الحالي عبد الفتاح السيسي. هذه الاتفاقية الآن بعد أن ملأ الملء الخامس وأصبحت قنبلة مائية معرضة أن هي تغرق مصر والسودان. شوف خطورة هذا الأمر، وخطورة أن أنت تتعرض إلى الأمن المائي لمنطقة الشرق الأوسط، وما يتعلق كما قلت بحروب المياه التي تم التسويق إليها من قبل، عشان خاطر في الآخر يصلوا إلى ما يريدونه، وهو سايس بيكو جديد وتقسيم جديد لمنطقة الشرق الأوسط. فهناك حل يضمن لمصر أمنها المائي لمدة 50 سنة قادمة، وهو استخراج المياه من الخزان الرملي الجوفي كما فعل القذافي منذ حوالي 50 عاما. وتم ساعتها حتى أنه، لأنه يعني تصرفات القذافي كانت معروفة، هو تصرف بشكل عفوي وبشكل يعني ضايق السلطات المصرية في هذا الوقت، كان الرئيس السابق حسني مبارك، لأنه لم يأخذ موافقة ال3 دول الأخرى مصر وتشاد والسودان كما هو في الاتفاقات الدولية، لأن هذا خزان جوفي مشترك ما بين 4 حدود، فعليه أنه هو كان يستأذن من ال3 دول الأخرى، لكنه بتلقائية لأن شعبه محتاج. يعني لما تنظر لها فعلا شعبه محتاج مية، شعبه محتاج مية، وبالتالي هو تصرف مباشرة وعمل هذا المشروع القومي العظيم عشان خاطر كل بيوت ليبيا تستفيد بمياه نقية طوال العام.
اللي هو كانت نفس الفكرة اللي بنوا على أساسها السد العالي حتى تستفيد مصر طوال العام بالمياه ويكون عندها أمن مائي، وفي نفس الوقت يكون توليد كهرباء، فبالتالي تفتح مصانع. فهذه أيضا كانت جزئية يعني مباشرة، اللي هي جزئية إن أنت عايز تعمل ويلفير أو رفاهية للشعب بتاعك، إن هو ما يكونش عنده نقص في الحاجات الأساسية. الأساس هو الماء قبل الغذاء، وأن الماء هو الذي يولد الغذاء. بعد ذلك الماء هو اللي بيكون الأساس لاستصلاح الأراضي والزراعة، وبعد ذلك الإنتاج الحيواني بعد ذلك اللي بيعتمد على الزراعة. فكل هذا الأمر كان مرتبط ببعضه. فعايز أوصل للكونكلوجن في ال5 دقائق الأخيرة، أو المنتوج من هذا البحث، هو إن ما تم تسويقه من حروب المياه هو أمر مصطنع. هذا رقم 1، مصطنع لسبب: لإيجاد أرضية يمكنهم بعد ذلك التحدث عن شرق أوسط جديد يخدم مصالح إسرائيل طبعا، وبالتبعية المصالح الأمريكية بالتأكيد كما هم يصوغوه. اللي أنا عايز أقوله هو طبعا كشعوب، هو الأمر في النهاية يخدم مصالح مجموعة معينة اللي هم الرأسماليين، أو ما تم تسميتهم بالفات كاتس أيام أوباما. وأشكركم وأتمنى أن نلتقي في أبحاث أخرى، وجزاكم الله خيرا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. خالص الشكر والتقدير لأسام. وأنا بس كنت عملت الفيديو السابق اللي ناقشت فيه الورقة المقدمة، واللي بتركز على مخطط سايس-بيكو الجديد، أو بمسمى جديد مخطط برنارد لويس، اللي هو لتقسيم الشرق الأوسط. وطبعا يعني ركزت على المنطقة اللي أنا أنتمي إليها، اللي هي منطقة النوبة. فنسأل الله عز وجل أن ينفع بهذا الورق. والأمر الآن يعني توصيات، وبعد الكونكلوجن طبعا من المفترض، ولكن أنا أرى أن لا وقت للتوصيات. يعني نتمنى أن تركيا تقود تحالف إسلامي، وأن الخليج يعني يبدأ ينتبه ويعي أنه سيحترق من الحرب الشاملة القادمة. وعلينا أن احنا نقدم كل الدعم للبنان وفلسطين في هذا الوقت لكبح جماح الحركة الصهيونية العالمية ومخطط إسرائيل للتوسع، لأنها الآن يعني مثل يعني هنقول الضبع الجريح. فهو نتنياهو الآن يعني لا يخفى عليكم يخبط في جميع الجوانب ويقود المنطقة إلى حرب شاملة، وقد تكون حرب عالمية ثالثة. فالوقت لا يحتاج لمزيد من التوصيات، نحتاج إلى تحرك عملي. وجزاكم الله خيرا، ونسأل الله عز وجل أن ينفع بنا وبكم الأمة، وأن ينصر الإسلام ويعز المسلمين، وأن يفرج الكرب عن إخواننا في لبنان وفلسطين، وأن يعجل لنا بالفرج، وأن يرزقنا صلاة في المسجد الأقصى. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا.